مرحبا صبايا، كيفكن؟ طمنوني عنكن. ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتوا عم بتشوفوا فيديو اليوم. انا اشتقت لكم كتير ورجعت لكم بفيديو جديد. اول شي بدي اتشكركم على تفاعلكم معي على الفيديو الماضي اللي هو كان فيديو المحاشي السورية. ما شاء الله، يعني انا كتير تفاجأت انه وصلت المشاهدات تقريبا لل2000، وانا هاي الارقام من زمان ما شفتها بقناتي صراحة. بس يعني الحمد لله مبسوطة كتير، والحمد لله المشتركين كمان زادوا. أكيد بدي أرحب فيهم، أهلا وسهلا فيكم بكل مشتركة جديدة انضمت لقناتي ولعائلتي التانية. كتير مبسوطة فيكم، وكتير مبسوطة أنه هيك صار مشاهدات عالية على فيديو المحاشي، لأنه مثل ما قلت لكم من قبل، المحاشي كل الشعوب العربية بتجتمع على محبة هالأكلة هاي. فأهلا وسهلا فيكم صبايا. وهلأ بقى خلونا نبلش بفيديو اليوم. فيديو اليوم هيك خفيف نظيف، روتين بأرض الأسبوع، يعني لا فيه طبخة ولا فيه عجقة ولا فيه شي. هلا مثل ما شفتوا، أول شي الصبح بعد ما راح جوزي على الشغل وابني على المدرسة، نزلت جبت فطاير لحتى نفطر أنا وبنتي، وصورت لكم شوي هيك مطلعة يلي بطلع أنا يوميا. شايفين هاي الطلعة كتير متعبة. وهون صورت لكم لقطة من راس الجبل، هذا جبل أولوداغ يلي عنا بالمنطقة. كتير ضباب، يعني عن جد احترنا مع هالجو. نصيف ولا نشتي ولا ايش نعمل؟ والله ما عم نعرف. يعني لحد الآن ما صار انه صيف هيك مثل العادة. وكل ما بدفي الجو بنقول يلا ها صيفنا، بيرجع بشتي. يعني هلا حتى اليوم عم بسجل لكم صوت كمان، اليوم طلعت على الطقس على التليفون مطر، وحتى الحرارة باردة يعني اليوم. فالمهم نزلت جبت فطاير لحتى نفطر انا وبنتي، تغيير شكل مثل ما قلت لكم. يعني قبل مرة انا بحب انه الفطور انوع فيه، ما نضل دايما على نفس الروتين. يعني مرة فطاير، مرة حواضر، مرة إذا في أكلة طيبة من قبل بيوم مثلا بحبوها الأولاد بسخن لهم منها وهيك يعني. فنزلت جبت فطاير. بصراحة أنا كنت يعني كتير مشتهية على هدول السوبرغي، يعني برك التركية. إيه بس كانوا خلصانين، مع إنه لسه كانت الساعة 11. بس ما كان بقيان ولا قطع بالصواني. فجبت من هدول، أول وحدة مرتديلا والتانية جبنة وهي شوكولا وقطعة بيتزا، وهي السميدة أو سوتلو سميد. ايه هيك قسمتهم وحطيتهم، يعني حاولت أشكل من كل شكل قطعة وحدة، لأنه ما في حدا، يعني مثل ما قلت لكم بس أنا وبنتي رح نفطر. وقلت إذا زاد شي بحط لها إياه بتاخده على المدرسة، وزاد نصهم تقريبا. يعني أنا وبنتي على الفطور ما كتير بننشرح. ايه وعندي الموجود حطيت هيك كم بندوراية، مع انه كنت متأكدة انه رح يبقوا بحالهم البندورة. وبزيتون مكلس، عندي زيتون مكسر كمان حطيتهم. الله وكيلكم، مثل ما حطيتهم مثل ما شلتهم. يعني بيني وبينكم لو ما يكون في تصوير ما كنت حطيتهم، لانه بعرف ما رح تاكل يعني بنتي، وانا ماني مشتهية مثل ما قلت لكم. بس انه اكلنا شوية فطاير وشربنا كاسة شاي. وهاي الشاي كمان عندي صار جاهز، صبيته بهدول فناجين الجدد. كتير مبسوطة عليهم، ما بعرف كتير حاببتهم. حاسة ايش ما عم بحط فيهم عم بيعطي شكل حلو، إن كان شاي أخضر أو شاي أحمر. اليوم الصبح كمان شربت فيهم نسكافيه، ما بعرف كتير حاببتهم. مين فيكم مثلي بهيك بينبسط على هيك شغلات، مثلا إنه فنجان قهوة، فنجان شاي، يعني أي هيك قطعة جديدة للبيت؟ خصوصي من أدوات المطبخ كتير بنبسط عليها. ما بعرف ليش، هاي نقطة ضعف كل النسوان هون يلي بمجتمعنا العربي. كتير بنفرح إذا صحن، إذا معلقة جديدة، إذا طنجرة، أوه يعني منكيف عليهم. حكولي بالتعليقات مين فيكم مثلي. صحيح، وعلى سيرة البلور، الفيديو الماضي حذرتكم قديش سعر الطقم صحون يلي جايبه جوزي. يعني في منكم قربتوا، في منكم حذروا، في منكم قربتوا شوي للسعر يعني. اي هو جايبه مثل ما قلت لكم مو من محل، يعني هو من على بسطة تصافي محل او هيك شي. ايه بقى كان جايبهم يعني ست صحون مع الصحن هذا الكبير ب100 ليرة. يعني انا بصراحة تفاجأت، ما صدقت هذا السعر، لانه مثل ما قلت لكم البلور هون كتير غالي. بس بقى يعني الحمد لله انه توفق فيهم، مع انه كان في هيك خربطة بسيطة، بس ما هي مأثرة لانه هون مثل ما قلت لكم موديلهم شفاف. هلا هون بقى بعد ما فطرنا وبنتي راحت على المدرسة، أنا ضبيت البيت ونزلت على البازار. أنا بازاري الرئيسي بيكون بيوم الثلاثاء، لأنه هذا أقرب بازار صاير على بيتي. هو في كتير بازارات، كل يوم بيكون في بازار بمنطقة، بس هذا أقرب شي على بيتي. أول شي صورت لكم بسطة المخلل. هون هدول المخللات بتركيا كتير طيبين، وأنواع الفليفلة ما شاء الله بكل أنواع وكلها حدة. وما بقطع أبدا، يعني كل ما بروح على البازار بلاقي إنه بسطة المخلل موجودة.
باخد من عنده خيار وفليفلة حدة. باقي الأنواع جربتهم كلهم بس ما كتير طيبين، يعني أطيب شي بس الخيار والفليفلة. وهون عندي كمان هدول الورقيات، هيك شغلات كمان كانوا خلصانين، فأخدت تشكيلة، أخدت باقة بقدونس، باقة جرجير، خسة. شوفوا رخصان الخس ب5 ليرات. شايفين هذا الريحان ما أشبه شي. وأكتر شي فرحت على الزعتر البري، هذا زعتر بري أو زعتر أخضر نازل هلأ من جديد على البازارات، أنا كتير بحبه بالسلطة. وباخد بقى بستعمل منه شوي، يعني مثلا هيك هو أخضر فريش للسلطات، والباقي بفرطه وبيبسه وبعدين بقيمه بمطربانات للمعجنات. كتير طيب للسلطات، سلطة الجبنة كتير بتطلع طيبة بالزعتر هذا البري أو زعتر أخضر. حتى الزيتون العطون كمان مع التتبيلة بعد ما أفقش منهم العجو كمان بحط لهم توم ومن هذا الزعتر الأخضر وشوية دبس رمان مثلا أو فلفلة ناعمة، كتير بيطلع طيب. المهم وبعد ما خلصت تسوق رجعت على البيت. وانا دايما بحب يوم البازار لما بجيب هدول الخضار والورقيات انه تازة، كتير بحب انه اعمل سلطة. فقلت لحالي بما انه اليوم ما جا عبالي اطبخ زفر ولحوم وفراريج وهيك شي، فقلت لحالي والله رح اساوي شوية مجدرة، وخصوصي مع هدول المخللات التازيات كمان. ما تحملت انه لحتى افضيه بالمطربان، اكلت لي هيك مخللة على السريع وانا عم بضب الغراض. فجبت بطريقة عديت على الشوك، جبت برغل خشن مشان اسوي مجدرة. وقمت ضبيت الغراض وغسلت الخضرة، عملت صحن سلطة، مو صحن سلطة بصراحة، يعني هيك فيكم تقولوا طشت سلطة. كترت كتير وطلعت طيبة، وأكلنا تعشينا الحمد لله رب العالمين، الله يديم علينا النعمة. هلأ هون بقى هذا الفرن جايب لي إياه جوزي مستعمل كمان. مع انه اذا بتذكروا قبل مرة قلت لكم انه قال لي بالعيد وقت قلت له بدي اخذ فناجين قهوة جدد انه ما بقى انا عندي، يعني قال لي قبل الانتخابات ما بدنا ناخذ شيء. ما احس ولا وانا خلص يعني انه مثل ما بده، ما احس ولا جايب لي معه هذا الفرن مستعمل مثل ما كنتم شايفين وحالته بالويل. بس اكثر شيء بصراحة انا انبسطت على هدول الصواني، كتير عجبوني قياسهم. وانا بحب الصواني الالمنيوم للحلويات للطبخ. هلا انا عندي بيركس، عندي كذا موديل بيركس، عندي يمكن شي 4 صواني بيركس، بس عن جد طعمة الأكل والحلويات بالبيركس مو مثل بالألمنيوم بيطلع أطيب. فالمهم شايفين حالته لهذا الفرن شلون كان حالته بتأسي. جبت هذا المنظف الأصفر وما لقيت منه بالأول، رحت على الشوك بدي أجيب كم غراض طلعت ما لقيت، وبعدين رحت عديت على البيم كمان النهار اللي نزلت أجيب بنتي من المدرسة ما في ولا قطعة. قلت لحالي ياي ليكون سحبوه من السوق، ما معقول يعني ما بقدر بلا ابدا. ففي محل هيك ببيع ادوات منزليه ومنظفات كمان قريب على المدرسه، عديت عنده ولا في قام اخذت 3 علب. قلت لحالي لامي يعني بدهم يشيلوه من السوق، انا ما فيني بلا، كتير بحب استعمله للمطبخ يعني اكثر شيء لا مثلا شو بقولوا لون عود الأتراك البياض أشياء، يعني مثلا لتلميع البراد من برا، تلميع الجلاية، تلميع الغسالة. حتى عندي أنا خزن المطبخ يلي تحت المجلى لون أبيض كمان ببخبخ وبمسح بيطلعوا عبيضوا وما بيعمل مثل مفعول الكلور، يعني يعني لا ما بيروح اللمعة، فهمتوا علي؟ بس كتير بينظف تنظيفه قوي. لفرن الغاز ممتاز. فوالله حطيته وتوكلت على الله وبلشت انظف بهذا الفرن، مع انه اول ما جابه شفت هيك منظره بصراحه كتير قرفت منه. قلت له لا شو خلص كان بلا لبعد الانتخابات اذا بقى يعني يبقى بتجيب لي واحد جديد. قال لي هلا مشي حالك فيه، ما عجبك خلص بلا، هو كله على بعضه يعني انه ما كتير غالي وما كان بدي ياخده، بس قد ما دبقه البياع قام اخده. ايه بس بقى بدي اجربه. هلا هو جربه يعني اكيد قبل ما يجيبه انه شغال فيه كهرباء تمام. ايه بقى شو انا بدي اجربه، انا بدي اجربه على وصفات الحلويات. فقلت لك اول شي رح اعمل فيه كيك. انا عندي فرن الغاز هو مع بعضه، يعني فرن الغاز مع بعضه على الكهرباء. ايه بس كتير حامي مثل ما قلت لكم، فيه مروحة وبس اشغل الفرن تشتغل المروحة ما بقدر اطفيها. إيه بقى ما بينجح فيه لا الحلويات ولا المعجنات كلهم، يعني بتلاقي الوش استوى واخد لون والعقب لسه مو مستوي. فمثلا للطبخ بغطي وش الصينية بورقة زبدة وفوقها ورق ألمنيوم
بتستوي بتعود معي الصينية إذا كان مثلا بطاطا فروج أو كباب صينية وهيك شي. بس الحلويات أو المعجنات مثل ما بتعرفوا ما بتتغطى، فلذلك كنت يعني من فترة إنه بدي فرن كويس للحلويات. فالمهم بلشت بأول شي هذا الكيك. يعني هاي أبسط وصفة، يعني لأنه مثل ما بالكم هو تجربة، يعني بجوز ينجح بجوز لا. حطيت مثل ما شفتوا 4 بيضات زر فانيليا، كاسة ونص سكر، نص كاسة زيت، كاسة حليب، وعندي هون 3 كاسات طحين دخلتهم وحطيت فوقهم ظرف خميرة وحركتهم هيك مع بعض. حتى يعني ما استعملت له خلاط، قلت يعني ما بدي كتير يعني أعقد الأمور لأنه بجوز إنه ما ينجح. خلطتهم هيك كتير منيح لحتى راحوا التكتلات، يعني كله تجانسوا مع بعضهم. وهون جبت صينية البيركس. طبعا أنا قبل ما أبلش بتحضير الكيك، خلط الكيك، أول شي شغلت الفرن. طبعا هون كنت يعني منظفته ومنشفته، شغلته لحتى يحمى لبين ما أخلط الكيك. جبت عندي هاي صينية البيركس، آه مثل ما شايفين مسحتها بشوية زيت ورشيت عليها رشة طحين. طبعا كلكم شطورات بتعرفوا تعملوا كيك يعني، بس بقى إذا في حدا يعني مثلا حبي شو يعرف إنه شو المقادير اللي حطيتها حكيت لكم إياها. وهذا قوام الكيك مثل ما شايفين، بده يكون قوامه وسط، يعني لا سميك ولا إنه خفيف. وحطيتها هون بس خلصت كان حمي الفرن. بس قبل ما نحط الصينية بالفرن هيك بدنا نعمل لها هالعملية هاي أو هالحركة هاي لحتى إيش في هوا بقلب الخليط يطلع على برا. وحطيته بالفرن. والله صبايا اعطوني رأيكم بحركة التصوير هي. أنا كتير بحب فيديوهات اللي مثلا فيهم وصفات كيك أو معجنات لما بيثبتوا الكاميرا على باب الفرن ونشوفوا بيسرعوا الصورة إنه شلون هيك عم بيستوي وعم بياخد لون. كتير بحبها هاي اللقطة. أخدتها هالمرة جربت لكم إياها. هون بعد حوالي نص ساعة أو 35 دقيقة طالعت الكيك من الفرن. هلا مثل ما شايفين لونه ممتاز، لون كتير حلو. وعلى فكرة أنا قبل ما أطلعه غزيت السكينة بقلبه، طلعت ناشفة إنه القلب مستوي تمام. فهون المساء بعد ما تعشينا وضبيت وصار وقت القهوة المسائية، قسمته. كان هون برد طبعا لأنه بده يتقدم بارد. وأنا لا حطيت له زينة ولا حشيته شيء أبدا، لأنه مثل ما قلت لكم هو تجربة بس حتى أشوف الفرن. ايوه قطعته هيك على الكاميرا وبدي ادوقه، قلت اورجيكم النتيجة. وهاي النتيجة مثل ما انكم شايفين بصراحة كتير زعلت. مو مستوي قلبه منيح، شايفين في هون طبقة رقيقة صايرة على الوش، ما مستوية. وقلبه مو هش، يعني بتحسوا قلبه شوي معجن، يعني مو مستوي. مع انه اللون اخذ لون كتير منيح. وعلى فكرة انا حطيت حرارة يعني 180، هاي حرارة نظامية للكيكات، بس مع ذلك ما استوى. هلا هون رجعت أعيد المقطع بس لحتى أكمل كلامي وأختم معكم الفيديو. هيك طلعت معي هاي النتيجة، ما بعرف شو السبب. هلا رح أجرب إنه أعمل قالب تاني أشوف يعني، رح أغير شي مثلا بالخلطة، شي بالتوقيت، بالحرارة، ما بعرف إيش رح أعدل. ادعوا لي بلكي يزبط معي، لأنه بصراحة من وقت جيت على تركيا ما تهنيت بولا فرن. يعني صار غيرت كذا فرن بس ولا فرن إنه تهنيت فيه بالمعجنات والحلويات. فأدعوا لي إن شاء الله يمشي الحال. ولهون حبايبي بيكون خلص فيديو اليوم. بتمنى تكونوا استمتعتوا فيه واستفدتوا منه لو بشي بسيط. بحبكم كتير وإن شاء الله تبقوا دايما بخير صبايا. وهالمرة ما قلت لكم اشتركوا بالقناة إذا مو مشتركين، فأنتوا لحالكم. زبطوا لي الوضع من عندكم ودخيل قلبكم ما تنسوا لي اللايك. باي باي.